وإذ قال عيسى ابن مريم وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي مصدقا لما بين يدي ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاء جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين والشمس وإذ قال عيسى ابن مريم يا